طبعا يا برو، زي ما انت شايف كده في عنوان الفيديو، طريقة الفينش الجديدة او ازاي ترجع الفينش بتاعك لو وقف منك في وقت من الاوقات. تمام. وان شاء الله بنسبة 99% هتطلع من الفيديو ده وانت مفنش رقمك، او لو كان عندك فينش هتطلع برضو بنسبة 99% وانت مرجع الفينش بتاعك شغال. تمام. الطريقة دي مضمونة جدا ان شاء الله، وبرضو في نفس الوقت ملغم لك بند بيطار اي رقم حتى لو اعمال. طيب هنروح بقى على الانترو ونرجع تاني. طيب اخواتي، ورجعنا تاني بعد الانترو. عايزك بقى تركز كده في الفيديو وما تنامش، عايزك كده تصحصح. تمام. عشان انا هقول الطريقه دلوقتي، وبعدين هنطير الارقام بالطريقه اللي انا هقولها. تمام. عشان اثبت لكم ان الطريقه شغال. طيب مبدئيا كده انت لازم يكون معاك رقم قديم من سنتين او اكتر، مش شرط يكون فاتح واتساب. تمام. طيب هتجيب بقى الرقم وتفتحه على نسخه الاعمال اللي هي بتاع المتجر. تمام، الرسميه. بعد ما تفتحه على نسخة الأعمال هتركنه بقى دلوقتي. هتجيب بقى أي رقم تاني فيك أو أساسي وتشغله على نسخة المتجر اللي هي العادية، الماسنجر دي. تمام. بعد ما تشغله هنا هتاخد بقى البند اللي أنا سايبهولك تحت في الوصف، هتدوس على اللينك اللي أنا سايبهولك تحت في الوصف هيدخلك على البند على طول. تمام. هتاخد بقى البند ده، أنا لسه ملغمه بيطار أرقام، يعني بجد بند طرش أقسم بالله. طيب هتاخد البند بقى وتحط الرقم اللي انت عايز تطيره في اخر البند بدون فواصل، وتبعته للرقم الفينش في الشات، شات عادي مش لازم جروب. وبعد ما تبعته للرقم الفينش في الشات بتاعه هتروح على الرقم الفينش وتدوس على البند تحدده وتعمل ابلاغ واحد على البند. طبعا البند ده طرش، يعني ابلاغ واحد كفاية اوي عليه، وهيطير اي رقم معاك، واحنا هنجرب نطير ارقام دلوقتي في الفيديو. تمام. طيب هي دي الطريقه بتاعه الفينش، وطبعا ناس كتير قوي بتستعملها وفي ناس مش عارفاها، بس انا قلت اما اقول لكم الطريقه عشان لو في حد مش عارفها برضو جربوها يمكن تشتغل معاكم، وان شاء الله برضو هتطلع من الفيديو انت مفنش رقمك. طيب الناس بقى اللي هي مستنيه طريقه استرجاع الفينش استنوا على مطار الارقام وهقول الطريقه. تمام. هنخش بقى كده، انا جايب دلوقتي 7 ارقام تقريبا هنطيرهم. تمام. هناخد اول رقم كده نتاكد ان هو شغال، تروح على نسخه توثيق زي دي مثلا، نتاكد ان الرقم شغال. اه الرقم ده اساسي. تمام. الرقم شغال اهوت مفيش اي مشكله. هتروح بقى على الرقم الفيك اللي احنا مشغلينه على ايه، على النسخه بتاع الماسنجر. هو ده البند. فين البند بتاعنا؟ طب ثواني، هو البند اهوت عموما يعني. تمام، ده البند اللي انا ملغمه. ثواني بس كده اجيبه من هنا. طيب يا اخوات، احنا هناخد التاني رقم ده كده ونطيره، لان انا اصلا طيرت الاولاني وانا اصلا ما كنتش بصور، كنت مفكر ان انا بصور وعمال اكلم نفسي اصلا من ساعتها. تمام. فاحنا الرقم اصلا ده طار دلوقتي. تمام، انا لسه مطيره دلوقتي. تمام. اهوت طيرته وانا والله ما كنتش عارف ان انا بصور اصلا. انا اصلا ما كنتش بصور، كنت انا مفكر ان انا بصور. تمام. هناخد تاني رقم كده ونطيره، هنعمل له لصق ونتاكد ان هو شغال. الرقم شغال اهوت مفيش اي مشكله. تمام. هتروح بقى على النسخه اللي هي ايه، على الرقم الفيك اللي هي دي. تمام. وتبعت للرقم الفينش اللي هو ده، تبعت له البند كده، تحط لاسك وتسيب برضو الرقم بدون اي فواصل في اخر البند كده وتعمل ارسال، وتستنى البند يوصل وتروح على النسخة بتاع الاعمال اللي هي عليها الرقم الفينش. تمام. اهو البند كده وصل اهوت الساعة 4:34 ركز فوق وتحت اهو. تمام. طيب هتحدد بقى البند كده كأنك هتتفاعل عليه. تمام. بعدين تدوس على ال3 نقط اللي فوق دول وتدوس على كلمة ابلاغ، وبعدين تعمل ابلاغ تاني. تمام. اه تم ارسال البلاغ. تاخد كده سكرين قبل ونشوف الرقم طار ولا رفض. الرقم طار اهوت والوقت قدام عينيك. تمام، ركز فوق كده. تمام. وناخد سكرين بعد ما طار أهو زي ما انت شايف كده اهو تاني، عشان ما تقولش ان انا مثلا بقص اي حاجه في الفيديو. اهو الرقم طار قدامك، ولا سحر ولا شعوذه. انت بتتكلم جد؟ تمام. هناخد بقى تالت رقم كده ونطيره برضه، اللي هو الرقم ده، نتأكد بس ان هو شغال.
طبعا نسخ التوثيق دي كتير، يعني ناس كتير بتفضل نسخ توثيق بيحطوا لها صور وبتاع، تمام. المهم يعني انا شغال على النسخه دي. الرقم اهوت شغال كده زي ما انت شايف، تمام. هتروح تبعت، نعمل نفس الطريقه وتبعت البند وتحط الرقم بدون فواصل في اخر البند زي ما احنا عملنا في الرقم اللي قبله. اهو كده البند وصل، تروح تفتح الرقم الفينش اهو وصل اهو، تمام. هتعمل نفس الطريقه بالظبط، هتحدد البند وتدوس ابلاغ. نروح ناخد سكرين قبل، تعمل تعديل وتشوف الرقم طار ولا رفض. الرقم طار في نفس الدقيقة، الساعة 4:36 تمام. الرقم طار اهوت قدام عينيك. انا بس مش عايز اقص اي حاجة في الفيديو والرقم طاير عشان بس المصداقية، تمام. وفي برضو عشان ما نضحكش على بعض، في اكيد يعني في اكيد ارقام بترفض كتير، تمام. طيب احنا هناخد بقى الرابع رقم نجرب، احنا هنجرب عليهم كلهم، اللي هيرفض يبقى هيرفض فينش مع اي حد، تمام. الرقم ده شغال برضو، الرقم مغربي. نجرب هنشوف هيطير ولا هيرفض. صلي على محمد. صلي على محمد صلي على محمد. طبعا انا اصلا مش مجرب اطير الارقام ديت قبل كده، واخدها اصلا من المتابعين، تمام. وبرضو عشان يعني ما اقولكش ان انا جايب ارقام طارت قبل كده وبتاع، فانا بجرب وما اعرفش اصلا الارقام ديت هتطير ولا هترفض، بس انا بجرب معاك اهوت واحده واحده. الرقم المغربي دلوقتي وصل البند، هندوس برضو ابلاغ. ابلاغ واحد اهوت، ما بنزودش، وناخد سكرين ودوس تعديل ونشوف طار ولا رفض. اهو بص الرقم رفض اهو اهو. انت بقى ما تكبرش دماغك، او يعني ما تروحش بقى على البند تاني وتضرب 50 ابلاغ لحد ما يطير، هو كده كده مش هيطير. هو ابلاغ واحد يا هيطير يا هيرفض. زي ما انت شايف كده، مش ببص اي حاجة عشان بس المصداقية، وعايز اعرفك ان في ارقام بترفض. الرقم المغربي ده كده رفض. هناخد الرقم اللي بعده، رقم مصري. انا والله يعني دي مش الارقام دي معرفهاش اصلا ولا جربت عليها قبل كده، انا واخدها من المتابعين عشان اطيرها. الرقم ده، الرقم المصري ده شغال، تمام. هنعمل نفس الطريقة بنفس البند، بلا دهب بلا بتاع بقى. طيب هتحط بقى الرقم كده بدون اي فواصل، نبعته. وصل، هتعمل ابلاغ ونشوف الرقم، تاخد سكرين وتشوف الرقم طار ولا ما طارش. الرقم طار، رقم مصر اهوت، عشان ما تقولش ان الارقام اللي انا مطيرها ديت ارقام فيك وكده، تمام. ده رقم مصري برضو اساسي اهوت، واخده والله من واحد من المتابعين، ومعرفش هو مين اصلا ولا فاكر هو مين. جربت عليه وطار قدامك. هناخد بقى لسه كام رقم هنطيره، لسه ده والرقم مصري اللي تحت، تمام. هنجربهم برضو كده في السريع. رقم مكسيكي، معرفش ده اساسي ولا فيك والله، بس احنا برضو بنجرب. هو هيطير يا هيرفض. هنبعت ونستنى يوصل هناك ونعمل ابلاغ. وصل ابلاغ واحد. رفض، تمام. هو طالما رفض، ما يعني ما تخنش دماغك بقى وتروح تعمل ابلاغ تاني على البند، تمام، لانه مش هيطير اصلا. هنجرب بقى على اخر رقم، تحطه كده نتاكد ان هو شغال، تمام. الرقم شغال اهوت. هنروح نبعت كده البند. اهم حاجه بس ما يكونش يعني الرقم ما يكونش يعني في فواصل وكده، لان انت لما بتبعته بيبقى فيه فواصل، الرقم مش هيطير معاك. لازم يكون الرقم بدون اي فواصل كده، واللينك اللي تحت ده يكون ظاهر باللون الازرق. هنروح بقى نعمل ابلاغ ونشوف ده كمان اخر رقم هيطير ولا هيرفض. تمام. طيب الرقم ده رفض، لانه اصلا الرقم ده انا عارفه تبع حد يعني، تمام. هو لسه ما فتحش نسخة فعشان كده رفض. تمام يا اخواتي، زي ما احنا شفنا كده طيرنا مش عارف كام رقم في الفيديو، تقريبا 2 رفضوا او 3 والباقي طار، تمام. عايز بقى اعرفك ان احنا هنا عندنا في قناة التليجرام بنوزع ارقام فيك ونفك ارقام ونطير ارقام، بطير لكل المتابعين يعني عشان محدش يقولك بمقابل وبتاع، واحنا مطيرين اهوت، تمام. وبرضه عايزك تيجي تنورنا هنا، على ان احنا بننزل كل حاجة هنا، والنسخ وكده برضه بننزلها هنا، تمام. طبعا بقى اللي قاعد مستني طريقة استرجاع الفينش، انا هقولك بقى دلوقتي على الطريقة، تمام.
وعايزك كده تركز معايا برضو وتفتح دماغك. طيب بقى اللي قاعد مستني طريقة استرجاع الفينش، انا هقولك دلوقتي وركز معايا عشان تصحصح كده وتعرف ترجع الفيش بتاعك لو وقف. تمام. طبعا الفينش ده هو عامل ايه يعني؟ الفينش ده عامل زي المكنة كده مثلا او العربية، كل ما بتجري بقى كتير او تمشي بقى كتير البنزين بتاعها بيقل، صح؟ فهو الرقم الفينش برضو كده، كل ما بتطير بيه كتير وانت فرحان بيه كده وعمال بتطير بيه الرقم بيضعف، الفينش بتاعه بيضعف. تمام. فانت ما تضغطش قوي على الرقم الفينش بتاعك لو عندك فينش حافظ عليه. تمام. طيب يا عم كيمو، انا غصب عني فضلت اطير بقى ارقام كتير وكنت فرحان بالفينش ووقف، اعمل ايه بقى عشان ارجعه تاني؟ طيب يا سيدي، انت هتروح بقى كده مبدئيا لو الرقم الفينش بتاعك مشغله على نسخة معدلة او نسخة المتجر اللي هي العادية دي، هتنقله من المتجر او المعدلة لنسخة الاعمال. طبعا عندي نسخة اعمال مشغل عليها رقم، اعمل ايه؟ انسخ يا عم نسخة الاعمال، اعمل لها استنساخ وشغل الرقم الفينش عليها. تمام. بعد ما تشغله على نسخة الاعمال هتروح بقى تجيب اي رقم فيك جديد برضه، تمام، مش شرط يكون جديد يعني، وهتبعت من الرقم الفيك للنسخة او بتاع الاعمال اللي عليها الرقم الفينش، هتبعت زي ما احنا كنا بنعمل دلوقتي كده. تمام. بس في حاجة بسيطة بقى، انت هتغير البند اللي انت كنت بتستخدمه قبل كده. يعني انت لو معاك بند متعود على ان انت بتطير بيه كتير، انت هتغير البند. ليه بقى؟ انا اقول لك ليه. لان البند اللي انت بتطيره خلاص الرقم اتعود على الفينش بقى وكده وانت بتطير كل شويه بالبند ده، فالرقم اتعود على البند. تمام. فانت تجيب بند جديد يكون لسه متلغم زي اللي انا ملغمه ده. تمام. وتطير بيه، وان شاء الله زي ما انت شايف كده البند طرش بيطير ارقام، يعني في ارقام اصلا كانت اعمال وطيرناها في الفيديو وانا متاكد من ده. تمام. بعد ما تجيب بند جديد وتبقى تبعته وكده هتجرب تطير الرقم. تمام. لو الرقم طار يبقى كده الرقم بتاعك ايه، الفينش بتاعك رجع. طب لو هو مرجعش هعمل ايه يا عم كيمو؟ انت بس هتسيبه يومين اتنين بالظبط على نسخة الاعمال من غير ما تعمل منه ولا ابلاغ. طبعا الطريقة القديمة كنت انا قايلك سيبه 15 يوم، وفي ناس كانت سايباه اسبوع ورجع. فانا بقول لك الطريقة دي انت دلوقتي هتسيب الرقم بس دي يومين، تمام، لمدة يومين، وترجع تعمل نفس الطريقة اللي احنا طيرنا بيها الارقام دي دلوقتي، وان شاء الله باذن الله البند ده يكون طرش معاك بيطير ارقام. واسيب لك البند ده تحت في الوصف. وبس كده يعني، عايزك يعني برضو يعني انت ما تجريش تشوف الطريقة، تمام، وتروح تجري تجرب على طول. يا عم انت استفدت من الفيديو، دوس اشتراك لو انت مش مشترك، واعمل لايك كده وكومنت لو الفلاش بتاعك اشتغل، ولو في اي مشكلة اكتب لي في الكومنتات وانا هساعدك ان شاء الله. تمام. وبس كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، واشوف وشكوا على خير. سلام.